أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله بالحق. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام. سبحان الله ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله. ما شاء الله. محلقين